الحمد لله الذي شرفنا بحج بيته القرام جعلنا خدمًا لدين والبلاد الإسلام تعاقب الليل والنهار وعلى صحابته القرار وعلى آله المخهر والتأكدرين ومن تبعهم في إغسان إلى يوم الدين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله الكبير وسبحان الله كفرة وأصيلة هذا هو من أفرور أن نلتقي بهذه النسبة المميزة وهذه الكركبة المماركة ممن شرفهم الله بالتفال عن دينه وخدمته غباده والميوفه فهذه البلاد من تأسيسها على يد الملك عبد العزيز ورحمه الله وهي تُعنى بخدمة الحرمين الشريفين وخدمة ظروف الرحمن إلى هذا العهد الزائر المينور المبارك وإننا لنهند الجميع بهذا النجاح والتميز الذي حصل في حد هذا العام عام أربعة واربعين واربعمائة وآلت من الهجرة النموية على صاحبها أفضل صلاة وأزكى فحية وهذه النقلة النوعية في الأعداد المليونية وهذه الخطر الاستراتيجية والتشميلية من جميع انتهات العاملة في خدمة ظروف الرحمن من المتفى لم يغضب ولم يغزب عجعى لمن أمه كيوم ولدهم والذين شربوا بخدمة حجيز من أمثالكم لهم أذروا أهد وأذروا من أسهم في خدمتهم ومن تأز غازيا فقد غزأ من الله الحمد والشكر وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك به شيئا والتنبيه لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والمهمة لك هالملك لا شريك لك ولهذا فإن أمن الحرمين وأمن المشاعر المقدسة مسؤولية الحمد قدسية الحرمين الشريفين حضية أزالية شرعية دينية لا يمكن التنازل عنها فالحرم ليس محل للصراعات ولا للأزمات ولا للدعوات ولا للشعار إلا شعار التوحيد والتنبية والإخبار على الله عز وجل والتغرر للعبادة وكذلك لا يمكن أن يجرى الحج أبدا إلى أين مقاصده الشرعية النبيل هل مفتق الاستغفاء والتزود بالتغوى هم أكيروا من حيث بهذا الناس يستغفروا الله إن الله رفوه رحيم الاستغفاء يرتبوا نقص الأعمال ويسدوا خلالها فإذا قويتم مناسيتكم هلقوا الله شكراً لها الجهود مرحباً وسهل مرحباً وسهل إياكم الله بالعبادة الحية أصدنا الله منكم الحرم لكم الله الأجر والمذوبة تشبوا الأجر عند الله جل وعلا والحمد لله هالقيادة وهالثولة حفية لكم حريصة تحاصلهم وضوشوا بحيكم أستغفروا أخوان المسلمين وعينا بكل العاملين مع الملاد والإسلام يجمع الموسم الحد وضيوف وزارة اكتباع وتلك الجهود المباركة شكراً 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 لكم تحياتنا الجميع ودعواتنا الله شكراً لكم شكراً لكم اشتركوا في القناة